السلام عليكم everyone، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو هذا حبيت نحكي لكم على كيفاش تدخل في club مايكروسوفت اللي هو نعم مايكروسوفت. باش نعطيك طريقة كيفاش تنجم تعمل club مايكروسوفت في ال lycée نتاعك ولا في ال collège ولا في ال faculté ولا في ال lycée libre، اللي هو تعمل ال club هذايا باش تعمل فيه des formations باش تنجم تاخذ les produits نتاع المايكروسوفت، كيما الويندوز 10، كيما الويندوز 8، كيما الويندوز 8.1، كيما ال Visual Studio. هذوما des logiciels، des produits نتاع مايكروسوفت تنجم تاخذهم بلاش. اش معناها بلاش؟ اش معناها هكاك على سواد عينيك ولا لا؟ لا لا، لازمك تكون membre انت في ال club هذايا. فهمتني كيفاش؟ ما فهمتش؟ انا عاود لك مثال. لازمك انت كي عملت ال club نتاعك به تدخل des membres لل club نتاعك. بعد ما تدخل، ايش معناها membre؟ معناها اعضاء. It's the motherfucking D-O-Double G. بعد ما تدخل اعضاء انت متشاركين بعد ما تدخل مشاركين، des membres في ال club مايكروسوفت اللي عندك، وقتها المايكروسوفت تبعث لك des codes، Imagine code. ال Imagine هذايا، Imagine مايكروسوفت هذايا كود تحطه انت في ال compte نتاعك في ال site imagine.microsoft.com باش هي تنجم تعطيك des produits نتاعها gratuits. هيك كيفاش ناخذ les produits مايكروسوفت، OK؟ Okay. point هذه عرفناها. ال point اللي بعدها، يقول القائل ايش عليه تعمل في club كيف هاك؟ ايش تعمل بيه؟ اول حاجه باش تستنفع بيه بعد ما تكمل قرايتك، باش تستحق l'expérience اللي عشتها واللي باش تعيشها في ال club. ثاني حاجه تعرف برشا عباد، وهذه اهم حاجه. لازمك تعرف برشا عباد، سواء باهين ولا خايبين، لازمك تعرف تتعلم كيفاش تتعامل معهم. ثالث حاجه لازمك تتعلم كيفاش تكون الاداره نتاع ال club، اللي هي نهار اخر تولي تتعامل مع اداره نتاع الشركه ولا اي حكايه. بعد ما تاخذ l'expérience هذه، يقول لك ايه، وقتها تنجم تحل وحدك شركه ولا تخدم في اي خدمه وانت امورك مريقله. اي حاجه اخرى نسيت ما قلتها، تعمل des formations زاد. ال club هذا تعمل des formations، يعملوا des formations وتاخذ certificat. les certificats هذوما الموجودين اللي باش تاخذهم من ال formation، كيفاش نقولها، معناها تنجم تدخل بهم الشركات، خاطر في الشركات يقول لك اعطيني ال CV نتاعك، يلقى ال CV نتاعك فيه les certifs، les certifications نتاع ال formation اللي عديتهم في ال club في ايامات ال club نتاع مايكروسوفت. وهذه حاجه باهية برشا للناس اللي قادمة على الخدمة ولا على تلوج على الخدمة. وفما كل club وكيفاه. مثلا ال club اللي أنا فيه، club مايكروسوفت Tech Club ISET صفاقس، عملنا des cartes membres كما تشوفوهم هذو. هذه واضحة كما تشوفوا، هذه carte membre لل club اللي عملناه ل les membres نتاعنا. ولازمك تكون من comité. معناها comité؟ comité هي الأعضاء اللي موجودة في الإدارة. باهي، ال club اللي لازم يكون فيه comité. ايش معناها comité؟ معناها أعضاء النادي، مش جمعية، خاطر الجمعية حاجة أخرى والنادي حاجة أخرى. أعضاء النادي كما يكون موجود président، vice-président، designer، secrétaire général، responsable administratif، responsable d'organisation، trésorier، هذوما اعضاء. انا ال poste نتاعي عندي جي 3 سنين، معناها poste واحدة ما تبدلتش، ما قدمت له اخر، اللي هي ال designer، اللي هي نخدم les badges كيف هكا وكيما ال carte membre اللي شفتوها. بعد ما خذيت expérience، بعد ما عشت ايامات في club، نجم تشارك في des événements كيما صارت في ال X Coding. شنو هي ال X Coding؟ على فكره ال X Coding تنجم تدخلوا لل chaîne نتاعي تلقاو الفيديو يعرفك على ال X Coding. ال X Coding هي 24 ساعه تكودي، 24 ساعه قدام ال PC نتاعك تصنع في application ولا في jeu. تشارك في des événements كيف هكا وتكون من الرابحين، علاش لا؟ تربح des cadeaux، تربح التليفونات، تربح التابلتات، تربح المفيد. تشارك خاطر تستحق هذه باش تتعلم برشا حاجات، باش تعرف برشا عباد، باش تعرف برشا عباد. هذه عودتها مرتين، كما اللي يصور فيه تو سليم بكثير، يعني سميت له حتى لقبك سليم بكثير، اصغر متشارك شارك في X Coding وربح smart watch خاطر هو اصغر متشارك. وهكا نكون وصلنا لاخر فيديو. ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو هذايا، وما تنساش تعمل like، commentaire كان. كان عندك استفسار ولا حكاية، و share مع اصحابك و subscribe، ما تنساش subscribe، yes subscribe. به، وحاجه اخرى حبيت نحكيها لكم، ما تنساوش زاد تتعلموا على كيما ال Unity 3D، كيما تتعلموا كيفاش تصنعوا application، كيفاش تصنعوا اي jeu. نشجعكم وتفرجوا على ال channel نتاعي، فيها série نتاع ال Photoshop ونتاع ال Illustrator، كيفاش تتعلم design. ونشوفكم على خير، السلام ورحمه.